سلام حبيباتي، مرحبا بكم في فيديو اليوم راح نهضروا على اساسيات حقيبة المكياج. يعني وحده مبتدئه حابه تتعلم ولا وحده تجهز، راح تسحق هذا المنتجات اللي راح نهضر لكم عليهم، وكل وحده تشتري على حسب مقدورها. داكوغ، يعني حاولت ندير في مقدور الجميع. اول منتج راح نبداو به هو البرايمر، يعني لا باز، هذا اللي يندار قبل الفونديتا. في البرايمر كاين انواع، كاين برايمر اللي جاي فيه illuminating يعني اضاءه، كاين برايمر اللي فيه تاع لي بور يقلل يضيق لكم المسامات، وكاين برايمر اللي فيه عامل ترطيب مليح للبشره الجافه. البرايمر واش يخدم؟ يشد لك المكياج لاطول فتره ممكنه، وهذه المرحله اختياريه طبعا. هكا زدت لكم شويه ضوء. بون، بعد ما نكمل البرايمر نروحوا لو فونديتان. لو فونديتان فيه انواع. دونك كاين الفونديتان اللي يجي خفيف، كاين اللي ثقيل، كاين اللي التغطيه تاعو متوسطه. دونك انا ما نحبش لي فونديتان اللي جايين ثقال تاع كل يوم، نبغي حاجه خفيفه. المهم لي فونديتان تاع المناسبات كاين فرفشه، كاين ميبيلين سوبر ستاي، من افضل لي فونديتان اللي جربتهم. كاين توب فيس، كاين نوت، كاين العديد من الماركات. برك تاكدوا باللي هذا يناسب نوع البشره تاعكم، اذا مناسب للبشره الجافه ولا المختلطه ولا الدهنيه. كاين عندنا لو دوزيام شوا للبنات اللي ما يحبوش لي فونديتان، ما يحبوش حاجه ثقيله في وجههم. كاين حوايج اللي خفاف، لي فونديتان اللي خفاف كيما هذو لي بيبي كريم، كاين لي سي كريم. هذو الحاجه اللي مليحه فيهم جاي فونديتان وايكرون توتال، يعني فيهم عامل وقايه من الشمس، وهذه الحاجه اللي مليحه باسكو يدوبلي لكم الوقايه. دونك هذو حاجه خفيفه تندر تاع كل يوم، تاع خدمه، تاع قرايه. بون، بعد لي فونديتان كاين اللي عندها الهالات السوداء تحت العين، عندها لي سيرن، تستعمل انتي سيرن. لي انتي سيرن كاين فيهم انواع، كاين اللي يجي هكا تيوب جاي ليكيد، كاين اللي يجوا هكا في لي باليت، كاين اللي يجوا في الستيك كيما هذوك تاع لي روج لافغ ينداروا تحت العينين. ودروك بعد ما ابليكيت الفونديتان ولونتي سيرن، سواء ابليكوه بالبانسو سواء ابليكوه بليبونج. دونك راح تجي مرحله التثبيت معناها نثبت هذاك الفونديتان ما يبوجيليش من وجهي الاطول فتره ممكنه. عندنا لي بودر كومباكت، كاين هكا هذه بودره مضغوطه تجي ملونه وكاين فيها ترانسبارنت، وعندي البودر ليبر اللي هي بودره حره تجي كيما هكا، تجي غبره تنحط تحت لي سيرن ومن بعد تنفضيها بالبانسو. بالنسبه للكونتور، كاين عندنا اللي يجوا هكا ستيك وتدمجوهم، كاين عندنا لي برونزور اللي يجوا هكا مارون، جايه باليت تكون فيها لي مارون هذو. انا جو بريفير ديروا اون باليت وحده يكون فيها بليزيور هايلايتر، بليزيور بلاش وبليزيور برونزور، هكا تقدروا تستفادوا منها اكثر. فلوتان عندنا الهايلايتر فهم فيه انواع، كاين هكا اللي يجو ستيك يجي لاباس تاعهم زيته كريمي، هذو نبغي نستعملهم بزاف على لابو اللي تكون ناشفه. وكاين عندنا هذو اللي جايين كيف نقول بودر، اللي جايين بودر. فوالا لا بيغمونطاسيون تاع هذا ستيك، شوف كيفاش لا كولور تاعو تاع كل يوم. وعندنا هذو تاع لا باليت، هذه لا باليت ريفولوشن هايلايتر. فوالا نروحو دروك للعيون تقدروا ترسموا الحواجب تاعكم بالكريون، تقدروا ترسموهم بلي بودر، كاين لي جل، كاين كيما هكا جل وهو مارون. انا عندي البلاك هذا نستعمل لكم ايلاينر، ونستعملوا الرسم تاعهم بلي فابوبيا كيما انا نرسم بهذا اللون، ديفوا نخلطوا مع هذا ونرسم بهذا البانسو. ديجا درت لكم لا فيديو تاع الحواجب. بون، ثاني حاجه في العيون نستحقوا ايلاينر. بالنسبه للمبتدئات ننصحهم يستعملوا لي فوتر، باسكو وحده مبتدئه ما تقدرش تستعمل لو جل شويه صعيب، لازم تكوني متدربه ديجا واللي تعرف تخدم به تستعمل هذا باسكو هايل. فوالا كملنا مع الايلاينر،
روحوا الخطوه واحده اخرى اللي هي الماسكارا. تسحقوا بيان سور الماسكارا، كاين هذه وكاين ايسانس لاش برنسس هذيك الخضراء، هذو لي ميور باغمي لي جربتهم كامل في لي ماسكارا، ومازال نزيد نتستي ومن بعد نديرلكم دي فيديو. بالنسبه لي باليت عندكم لي شوا، شوفوا وحده كي تكون تماكيي تبغي تشري باليت كومبلي راح نوريكم لي شوا. وحده ماهيش موالفه تماكي يعني حاجه خفيفه تاع كل يوم، ولا ننصحها تروح لهذه لي باليت اللي فيهم هذو لي كولور لي هاديين. كاين هذه الباليت من ريفولوشن، كاين هذه نيود تاع روبي روز سوفت نيود، كاين هكا هذه لا باليت فان تاع رومانتيك بيرد فان لي كولور تاعها بيغمونتي، وكاين هذو صغار اللي ما تحبش بزاف دير لي كولور بصح من ذاك تبغي تبدل تدي اون باليت اللي فيها لي كولور اللي تحبهم هي. وهذو فان براتيك وجايين بيغمونتي. من بعد نولي نديرلكم دي لوك بهم. اني ما تبغيش تدي معها بزاف لي باليت، تدي باليت وحده يكون فيها بزاف لي كولور، منهم لي كولور الهاديين تاع كل يوم كيما هكا، ولي كولور كولوري اللي يجو تحب تبدل دير لوك بلي كولور ولا تلقى كلش في باليت وحده. هذه اللي ما تبغيش تكثر على روحها، هذه من ريفولوشن. كاين بيترا، كاين هذه، كاين لو شوا هذا. وحده مثلا موالفه دير ماكياج تبغي دير دي لوك تصور كيما انا ندير، تشري باليت وحده تبدا بها كيما هكا فيها كامل لي كولور اللي تقدر تستعملهم وتخرج بهم دي لوك مانيفيك. هذه لو بري تاعها تصيبوها بارتو 200، دونك تجي فيها 4 جهات كيما راكم تشوفوا، تجي فيها كامل لي كولور اللي ممكن يجوا في بالكم، يعني تقدروا ديروا بها دي لوك في الفير، في الجرون، في الموف، في الدوغي، في اي كولور تحبوا ديروا بها ان لوك سموكي، كلش تلقاوه في هذه لا باليت، يعني فيها كلش، ولا بيغمونطاسيون تاعها هايله. بون هذه الخطوه اختياريه، كاين اللي تبغي لي فوسيل، كاين اللي ما تبغيش، كاين اللي تبغي دير غيسيل بزاف عليها. دونك اللي تحب تركب لي فوسيل انا ننصحكم تشرو هذو اللي يجوا فيهم شحال، ولا اشاك فوا تشرو اون بير ودسوها في عفسه كيما هكا. ووحده مبتدئه ننصحها تشري لاكول تكون ترونسبارونت، ما تشري جو بريفير هذه لاكول تاع هدى بيوتي. وهنا في لي غجالاف اكيد عندكم الحريه المطلقه، كل وحده تزيد على حسب واش باغيه، على حسب واش موالفه دير. انا بالنسبه لي قلت لكم نبغي دائما يكون عندي واحد نيود وواحد غوج وواحد الكل يوم، وانتم تقدروا تشروا اللي يعجبكم. الا موالفين ديروا الاورانجي ولا المارون ولا ديروا اللي يساعدكم، المهم الاساسيين انا عطيتهم لكم افكار وانتم دبروا لسانكم. هذا واش نقدر نوريكم في الاساسيات اليوم، لانه كن نوري المنتجات كلها وحده بوحده ما راح يجي الفيديو طويل، يعني ان شاء الله نكون فدتكم بالشيء اللي وريته لكم. وقلت لكم اكيد المنتجات كلها راهي متوفره في الاسواق الجزائريه، تلقاو كلش وكل وحده وعلى حسب مقدورها على حسب دراهم، ما تكلفوش روحتكم. هذا واش نقدر نقول لكم، بداو غير بالعقل ومن بعد خطره على خطره زيدوا منتجات، جربوا صوالح واحد اخرين كل مره وشروا حاجه جديده، عندكم الحريه تمام. ان شاء الله يكون عجبكم لا فيديو، ان شاء الله تستفادوا منه، ما تنسوش خلوا لي ارائكم في التعليقات. باي.